السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة تاعي. المهم جيتكم اليوم طاجين الخوخ. طاجين الخوخ هذايا واش فيه؟ فيه البطاطا، فيه la viande hachée، فيه la sauce تاعو نطيبوها بالدجاج، وفيه البصل تاني. Bon، نبداو ب la sauce. La sauce هذه واش فيها؟ فيها نديرو شوية زبدة، شوية زيت، ونديرو الدجاج ولا اللحم اللي كان عندك واش حبيتي dinde، المهم حاجة تبني بها la sauce وخلاص. لهنايا نقلوها هذا ال morceau، شغل نحمروه مليح حتى يتحمر bien باش نزيد البصل تاعي. البصل هنايا درتو في ال hachoir، تحبي ترابيه ترابيه، تحبي ديريه قطع صغيرة، المهم هذا الشيء يرجع لكل واحد كيفاش يطيب. لهنايا بعد ما دات التحميره لهنايا زدت انا هذاك البصل ودرتو على نار هادية وتبلتو شوية تاع كركم، شوية تاع فلفل كحل، وشوية تاع الزنجبيل والجومبو والملح والزعتره والرند، ونخلوهم يتقلاو هكذايا على نار هادية ونغطوهم ونمرقو. انا لهنا مرقت بواحد la sauce كانت عندي، صوص بيضة فيها الحميصه، ما حبيتش نرميها، زدت لها شوية ما قلت نمرق بها خير ما تروح خسارة. راكم تعرفوا في رمضان يبقاو لنا هادو les sauces، تسمى باش ما يروحوش خسارة تقدري تمرقي. ولا هنا البطاطا درتها غسلتها مليح ودرت لها الملح ودرتها والماء ودرتها تتغلى، كيما تحبي تفوريها كيما حبيتو ديروا. المهم انا لهنا غليتها ما فورتهاش. و voilà نمرقو بعد ما هذاك البصل ولا دا اللون الذهبي وتحمر مليح، نمرقو بهذه la sauce ولا تمرقي بالماء عادي وديري الحميصه تاعك. لهنا حجيت لل viande hachée هذا، درت جامبو في كركم، زنجبيل، فلفل كحل والملح وشوية كمون، ودرتهم des boulettes صغيورين هكذا كيما راكم تشوفوهم les pouces. نجيب مقلة ندير فيها شوية زيت شوية زبدة ونفوتهم يتقلاو هذوك les boulettes صغيورين. بعد ما يتقلاو نديرهم في la sauce باش يطيبوا تاني. Voilà هامليك نديروهم يتقلاو في هذاك الزيت والزبده. زيت يعني الزبدة على بالكم بلي تمد في تمد ذوق مليح في الماكلة. بعد ما يتحمروا نديروهم في la sauce هذه باش يزيدوا يدخلوا يطلقوا بنه وحده ويزيد يدخلهم الطياب. لهنا زدت درت هذا ال flan عجبهم بزاف، بدلت برك الكاطو، جبت هذا الكاطو ودرت كيما العادة زوج طبقات، الطبقة التحتانيه choco، الوسط كاطو، والطبقة الفوقانيه flan vanille. بصح هذه المرة ما شبحتوش خليته هكذاك. بعد ما طابت البطاطا قشرتها عبزتها بهديه تاع البطاطا، وندير حبه بيض، ندير المعدنوس. لهنا عفوا الكاميرا ما كانتش دايرة مليح. نديرو شوية كمون، شوية كركم، شوية زنجبيل، شوية فلفل كحل والملح والجامبو bien sûr. انا لهنا كانت نسيتهم، عاودت تفكرتهم ودرتهم، ونخلطو كلش مع بعض وما نساوش المعدنوس، ونخلطوهم مع بعض كامل بهذه اللي تعبز البطاطا، ونغطوهم ونخلوهم تبرد شوية. ومن بعد نديرهم كويرات ندير لداخل هذاك ال viande hachée اللي درتهم كويرات صغيورين، وندير الفرماج ونديرهم في البيض وفي la chapelure. ومن بعد كي يكون قريب المغرب باش نقليهم، باش هكذا ناكلوهم سخونين. Voilà كيما راكم تشوفوا نديرو حبه تاع ال viande hachée وحبه تاع الفرماج، ماشي حبه يعني شوية كاريه، ونديروهم في البيض في la chapelure كيما راكم تشوفوا هكذايا. ومن بعد هذيك نقلوهم. Voilà كيما راكم تشوفوا هكذا درتهم كبار parce que هو اصلا واسمو طاجين الخوخ، تسمى لازم يجي كبير كيما الحبة تاع الخوخ. Voilà لهنا كان قريب المغرب، درت المقله، سخنت مليح في الزيت. وبديت نقلي فيهم وندورهم باش يحمروا كامل. هنا راكم تشوفوا هاوليك كيفاش وجدتهم، هاي ليك la sauce الله عاقده، جاو بزاف شابين. ان شاء الله صحة فطوركم، بقاو على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.